ودلوقتي بناتي بنات الصف الثاني الثانوي هنقوم بربط صفحتين ببعض، صفحة ستاتيك وصفحة ستاتيك أخرى، تمام، وربطهم عن طريق كود اسمه هايبر ريفرنس. تعالوا نشوف ازاي. اولا انا عملت الصفحة التانية خلاص، المستند التاني، وسميته تيست 2. هو بالظبط، ما عدا اني مغيرة الصورة، بدل منارة 1 منارة 2، وكمان بدل كلمة الصفحة الثانية خليتها الصفحة الأولى، تمام، بحيث وانا في الفيرست ويب بيج اضغط على كلمة الصفحة التانية تنقلني للصفحة التانية، وهنا هتنقلني للصفحة الأولى لما اضغط على كلمة الصفحة الأولى. تمام كده ماشي. بس ناقصني حاجة ان انا يعني زودتها، ان انا الويدث خليته 700 والهايت 350. طب لو مفيش اصلا، يعني تعالوا نبص سوا كده. لو انا عملت قتل للجزئية دي واعمل سيف طبعا، وفتحت الصفحة التانية، هلاقي ايه؟ مرحبا بكم في مدرستنا عادي جدا، وكلمة الصفحة الأولى عادية موجودة، بس الصورة كبيرة شوية، فأنا عايزة أقلل من حجم الصورة شوية بسيطة. أروح أحط الكود اللي أنا كتبته ده، كود الويدث والهايت، تمام. الويدث أخليه 700 والهايت أخليه 350، وخلاص، وهعمل سيف مرة أخرى، ماشي، وهقف هنا على الصورة بتاعتي، اعمل ريفريش، هلاقي ايه؟ الصورة بقت بالقدر او بالحجم المريح للعين كمان، تمام، ماشي. هقفل. طب ايه اللي ناقصني تاني؟ اللي ناقصني ان انا وانا واقفة في الصفحة الاولى اضغط على كلمة الصفحة التانية تنقلني. طيب تعالوا نشوف اعمل ايه. اول حاجة ان انا هعمل اوبن للتست 1، اعمل اوبن لتست 1، افتحها تيست 1 علشان اعمل الهايبر عليها. اهي فتحت لي صفحة تيست 1، تمام. خلاص، كل اللي هعمله ان انا هعمل اللينك على كلمة الصفحة التانية. اعمله ازاي؟ اقف في البداية هنا وافتح كود الهايبر ريفرنس، HREF هايبر ريفرنس equal to quotation، واقفله، تمام. وبعدين في الاخر خالص هقفل الكود الخاص بالهايبر ريفرنس. طيب انا دلوقتي برضو مش عارفين انا بعمل ايه الكوتيشن الفاضي ده بقى، يعني في ايه؟ الكوتيشن الفاضي ده فيه عنوان الصفحه اللي المفروض هروح لها. انا دلوقتي في تيست 1، يعني في الصفحه الاولى، عايزه اضغط على كلمه الصفحه الثانيه تنقلني للصفحه الثانيه. اروح اخد عنوان الصفحه الثانيه ازاي؟ اروح اقف على تيست 2 عادي جدا، واروح رايحه للعنوان بتاعها اعمل له كوبي، خلاص انتهينا، واروح رايحه هنا اعمل له بيست في المكان. خلاص كده جبت عنوان الصفحة التانية وحطيته داخل الصفحة الأولى وعملت سيف. طب لو أنا رحت بقى فتحت صفحتي الأولى، هبص هنا هلاقي الصفحة التانية خلاص بقت ايه؟ اكتف، متنشطة، معمول لها هايبر. لو أنا دوست عليها تنقلني على طول للصفحة التانية. طب أنا دلوقتي الصفحة الأولى عايزة أدوس عليها برضو تنقلني للصفحة الأولى، عايزة أدوس على كلمة الصفحة الأولى ترجع لي تاني. أعمل إيه؟ أرجع للكود الخاص بيها، نفس ما عملت في الصفحة رقم 1 تيست 1 هعمل في الصفحة رقم 2. أعمل أوبن بس، تمام، واروح فاتحة الصفحة رقم 2، تمام، وأقول له أوبن. هنا هلاقي كلمة الصفحة الأولى، أعمل عليها الهايبر برضو، هقف في الأول، طبعا اخد بالي انا واقفه فين. A H reference equal to quotation، واقفه. الكوتيشن بتاعها هيكون ايه؟ اخلص الكود للاخر عشان منساش، اقفل A. طب ارجع تاني، احنا اتفقنا ان انا عنوان الصفحه بيتكتب بين الكوتيشن، عنوان الصفحه اللي انا عايزه اروح لها، انا عايزه اروح للصفحه الاولى. اروح رايحه بسرعه كده قافله دي، تمام، وفاتحه تيست 1 عادي جدا، واروح رايحه جايبه العنوان بتاعها كنترول سي، واروح رايحه حطاه في الكوتيشن بتاعي. طبعا ما ننساش السيف، كل دي اعاده، تمام. عملت السيف بتاعي خلاص، تمام. انا المفروض ابص كده بضرب بعينيا لقيت كلمه الصفحه التانية هي كمان اتنشطت، لو دوست عليها تنقلني للصفحه التانية.
طب لو رجعت تاني دوست على الصفحة الأولى تنقلني للصفحة الأولى تاني، وهكذا. الهايبر لينك خلاص اتطبق. وبكده نكون انتهيت من التدريب ده الخاص بربط صفحتين استاتيكيتين ببعض عن طريق عمل لينك على كلمة. وممكن العمل اللينك يكون على صورة، يعني ممكن ايا كان اللينك بتاعي بقدر اعمله على صورة ولا بعمله على كلمة زي ما انا عايزة. اشكركم جدا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.